المسجد وكما حلق أن قبلهم من قرنهم أشد منهم شاب نحفظه في البلاد هل من محيص إن بذلك والذكرى لمن كان له ونعوا ألقى سمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب قد أكلنا على من يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن المسبح وأدبار السجود وسجد على يوم تشقق الأرض عنهم جرحا ذلك حسن علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار